سيادنا، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هاد اليوم جبنا لكم واحد ال R+2. المساحة ديال الارضية ديالها هي 100، والمساحة ديال الفوق ديالها ب les balcons ديالها ملي كتخرج كتولي 110 total. ندخل لكم معنا باش تشوفوا l'appartement الداخل ونعطيكم المعلومات عليها. مرحبا، تبعوني. مرحبا بكم سيدنا، اجي تشوفوا معنا هاد الزين هذا كامل. كما كتشوفوا معنا، هاد l'appartement هادي كتجي deux trois chambres، trois ديال les placards، deux salles de bain، cuisine équipée. ويمكن لكم هاد الدار هادي تاخذوها complet، ويمكن لكم عاوتاني تاخذوا appartement وحده الا بغيتو تشريو غير appartement وحده. هادي R+2 commercial، مكازات تبارك الله خدامين 100%، في موقع زيد ممتاز، قريب لك الجامع، قريب لك السوق، قريب لك les cafés، قريب les restaurants، قريب لك البلاكه ديال الطاكسيات وبلاكه ديال الطوبيس، قريب لك تقريبا كل شيء. كما كتشوفوا معنا هذا الزين هذا، عندكم هاد التريه هادي جات بهاد الجمالية رائعه، وعندك هاد ال plafond ديال العود في القبص، القبص تبارك الله simple، كيمشي مع الفراش اللي اي فراش بغيت ديرو ان شاء الله يجي معاه. كما كتشوفوا معنا، عندك هنايا ال LED، وهذه الجمالية هذه كتواجد في مدينة القنيطره، في حي اليونس مهديه، قريب البحر عندك ب7 دقائق، قريب ال centre la ville 7 دقائق حتى هي، وقريب الطريق ال nationale اللي كدير الرباط حتى هي ما كاملاش 4 دقائق. كما تشوفوا معنا، خليكم مع المعلومات ومع هذا الزين هذا. عندكم هنايا جلسه بلاصة التلفازه هي هذه، عندكم حمام général كما كتشوفوا معنا هنايا، كيجي بلافابو ديالو، بالدوش ديالو، الطواليت حاشاكم. ومرحبا بكم، نوريكم ال chambre الاولى معنا. كما كتشوفوا معنا، هاد la chambre هاي كتجي بهذا القبص، كما كنقولوا قبص simple. تبارك الله على المقاول، تبارك الله على المقاولين ديال مدينة القنيطره، تبارك الله بدعوا وهربوا بزاف في la finition. كما كتشوفوا معنا، البلاكار هنا مغلف كامل، عندك هنا بلاصة فين تعلق الحوايج، وهنايا بلاصة الحوايج. وعندك ال chambre الثانية ها هي، ونخليو la cuisine هي الاخرى تشوفوها. عندك هنايا chambre parentale بال balcon ديالو، بالقبص ديالو هنايا، تبارك الله ما شاء الله، la finition غزاله. عندك بلاكار الثاني وهذا، وعندك حمام général هنا، وعندك بلاصة التلفازه هنايا، و la façade هي هذه ديال العمارة كما كتشوفوا معنا. تبارك الله الدار راه مشمشه. ندخلكم la cuisine. la cuisine كتجيب هاد البلاكارات هنايا وبلاكارات الفوق وبالقبص، وعندك هاد الروبيني هذا ما شاء الله غزال، وعندك trois pièces، الفران، la plaque و la hotte، وبهاد الرخام الجالاكسي. دار تبارك الله ما شاء الله غزاله، كتحمق بالزين، la finition غزاله. عندك هنايا porte blindée، هادو من احسن les portes اللي كاينين دابا، احسن من بيبان الحديد. وعندك هنايا ال chambre الثالثة هاي كما كتشوفوا معنا هنايا، عندك القبص ما شاء الله simple وغزال، وكيجيو بلمسه عصريه، تريه عصريه. وفي كاع les بيوت كاينين تريات، في الصالون كاين تريه، في ال séjour كاين les تريه. وعندك هنايا البلاكار الثالث هو هذا في كاع les chambres. وعندك les بيبان ما شاء الله غزالين بالعود ديال ال chêne، هذا هو ال chêne. الناس اللي كيفهموا في النجاره راه يعرفوا ال qualité ديال هذا العود. كما قلنا سيادنا، هذه l'appartement هادو هما العناصر اللي كاينين فيها. الا بغيتي تشري الدار كامله، راه كيكون عندك جوج مكازات كبار فيهم علاين 47 متر، وعندك ستة ديال الغرف، أربعة ديال الحماحم، جوج ديال la cuisine، وسطحك بوحدو. السطح كتولي في الملكية ديالك الخاصة، ولا بغيتي l'appartement بوحدها فالسطح كيستافدوا منها غير الناس ديال السكان، يعني المكازات ما كيستافدوش من السطح. في كل دار هنايا، كل appartement بوحدها عند ال titre ديالها بوحدو، و les magasins هما كل واحد وال titre ديالو. وكما كتشوفوا معنا، هذا هو الشارع فين كنا، وهذه هنا الدخلة فين دخلنا. ما شاء الله، هذا الجمال هذا. والثمن ديال هاد الدار كاملة فهو 195 مليون، قابل للتفاوض. نخليكم نمرة الهاتف لو بغيتو مزيد من المعلومات: 06 28 92 16 11. ومرحبا بكم، وخليكم معنا وعطيونا الاراء ديالكم في les commentaires، والنوع ديال العقار اللي محتاجينه نجيبوه لكم. ومرحبا بكم. وعندنا كما قلنا، عندنا les appartements في كازا، les appartements في طنجة. ان شاء الله كلشي غادي نوصلوكم ليه في اي عقار موجود عندنا. مرحبا بكم. حاليا العقارات اللي كاينين عندنا راه غادي نحطوهم لكم ان شاء الله عن قريب، ولا هما عندنا تقريبا اربعة المدن، عندنا قنيطره، كازا، مراكش وطنجه ان شاء الله. مرحبا بكم ونخليكم معنا. كاينين شي produit ات في كازا وفي مراكش واللي في طنجه ما بغيناش نصوروهم حاليا، يعني كان غير اللي تواصل معنا هو اللي كنصيفطوا له ال produit ات هادو. ومرحبا بكم، كما عودناكم ديما الجديد، وشكرا.